القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. الذي يخاطبك أيها الإنسان هو ربك، القائل لكم يا بني آدم اعلموا أنما الحياة الدنيا هو الله، خالق الدنيا ومالكها، هو الذي خلقها وافتطرها وابتدأها، هو خالق الأرض من غير مثال سابق لها، خالق السماء من غير مثال سابق لها، خالق هذه الأكوان ومالكها جل جلاله. يخبرك عن حقيقة الدنيا، فمن أخبر منه ومن أعلم منه وهو خالقها؟ ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. يصف الدنيا بتلك الصفات حتى يزهدك فيها، تعرف حقيقتها وتعرف أنها متاع زائل. اعلموا أنما الحياة الدنيا أداة حصر، لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر، ثم ضرب المثل لسرعة زوالها وتقلب حالها كالغيث ينزل من السماء فيحيي الله به الأرض فتنبت ذات بهجة جميلة، ويمر وقت قليل فيتحول هذا كله إلى غثاء كما بين الله في كتابه، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وهذه حالة الدنيا، حال الدنيا كلها، وحالك أنت فيها أيضا أيها الإنسان المخلوق ضعيفا والناشئ صغيرا ثم شابا ثم شيبا. هذا حال الدنيا. أما حال الآخرة: وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وصدق الذي قال عليه الصلاة والسلام: والذي نفس محمد بيده ما بعد الموت من مستعتب ولا بعد الدنيا من دار إلا الجنة أو النار. أيها الإخوة الكرام، حقيقة الدنيا أنها متاع زائل، وأنها متاع للمسافرين، وأنك فيها مسافر. دائما أضرب مثلا يتبين لنا حال الدنيا وحالنا فيها. إنك في السفر من الأسفار تركب طائرة، الطائرة كما رأيت، وكذلك وسائل السفر الأخرى فيها درجات مختلفة.
فيها الدرجة الأولى وفيها الوسطى وفيها الأخيرة. الدرجة الأولى فيرست كلاس، والثانية يسمونها بزنس كلاس، والأخيرة يسمونها ايكونومي مثلا الطائرة. حال المسافرين فيها يتفاضل، نعم، حسب درجاتهم. فصاحب الدرجة الأولى كرسيه كبير، إن شئت فهو كرسي وإن شئت فهو سرير، والطعام وجميع يعني مميزات له، والذي بعده يقاربه. أما الذي في الدرجة الأخيرة فكرسي صغير يعطى له الطعام مرة واحدة، وهذا أمر تشاهده. أما إذا انتهى السفر فالكل ينزل من الطائرة، لا يسمح لصاحب الدرجة الأولى أن يبقى فيها يقول والله أعجبني هذا الكرسي أستريح فيه. لا، إنك نعم دفعت ثمنا مضاعفا لتستمتع في سفرك، أما وقد انتهى السفر فتنزل بالإكرام، وإن لم تفعل فبالإكراه. الكل قد نزل، لا يسمح له بالبقاء ولا يسمح له بأن يأخذ شيئا من الطائرة إلى بيته. مثلا لا يقول والله هذه مخدة أعجبتني في هذا الكرسي أخذها إلى بيتي، لا، إنك تستمتع بها أثناء سفرك. كذلك حال الدنيا، الله تعالى جعل متاع الناس فيها مختلفا، ورفع بعضهم فوق بعض درجات، رفع بعضهم فوق بعض درجات، ولكن متاع للمسافرين، ما أن ينتهي السفر حتى يتركها الجميع تاركوها، لا يسمح لهم بالبقاء ولا يسمح لأحد منهم أن يأخذ شيئا منها إلى الدار الآخرة. هذا الكفن الذي يكفن به الميت هذا فقط للبلغة والوصول إلى قبره ولستر عورته، أما ما عدا ذلك فهي حفرة استوى فيها الوزير والغفير والأمير وسائر أصحاب الدرجات في الدنيا، استووا في تلك الحفرة، ووالله لا يضيء لهم ولا يوسع عليهم إلا عملهم الصالح الذي قدموه. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم من المتدبرين لكلامه المتعظين بوعظه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.